بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور ركان عودة، أخصائي مسالك بولية حاصل على الزمالة المصرية في المسالك البولية والMRCS والعرب بورد 1 و 2 و ريسيرش فيلو في السيكيدز هوسبيتال في تورونتو في البيدياتريك يورولوجي ديبارتمنت. هنتكلم النهاردة على الأندسندد تيستس، وهو موضوع مهم جدا للريزيدنتس اللي داخلين اختبارات المسالك البولية. Undescended testis هي عبارة عن كيس بتيجي 100% في الشورت كيس. أسئلتها مهمة جدا. لازم تعرف 80% من الموضوع at least، لأنه في الشورت كيس you have to answer as many questions as you can. فهنبدأ ناخد رؤوس أقلام ونتكلم عليها، ونتكلم على الأسئلة المهمة والتريكي questions اللي ممكن تسأل في الأندسندد تيستس. ممكن نخلي الفيديو اللي جاي على الإكزامينيشن which is really very important. نتكلم على الميكانيزم اوف تستيكولار ديسنت. اول حاجه لازم الريزيدنت او الطبيب المسالك يعرف امتى تبدا التستس تنزل في الرحم، في الجنين جوه بطن امه. عادة يبدأ نزول التستس from the renal origin down to the scrotum في الأسبوع ال 23. 10% من الأجنة بتنزل التستس بعد أسبوع واحد، يعني في ال 24 10% من الأجنة بيكون التستس واصلة لحالة السكروتم، و80% بتنزل في الأسبوع ال 34. يعني عندي الأسبوع ال 23 والأسبوع ال 34. أهم حاجة تعرف بداية نزول التستس هي الأسبوع ال 23. طيب ايه الحاجات اللي بتساعد على نزول التستس؟ عندي mechanical factors وهرمونال factors. الميكانيكال factors التستس في النص حاجة من فوق حاجة من تحت. اللي حاجة من فوق هي ال increasing in the intra-abdominal pressure which pushes the testis down through the whole way to the scrotum. الحاجة اللي في النص هي التستس أو epididymal molding أو epididymal formation بتساعد على descent of the testis itself. الحاجة اللي من تحت هي الجابرناكولم it attracts the testis down to the scrotum. في دراسات اتعملت على أساس إنه الكريماستوريك muscle shares in the testicular descent، وعملوا اختبارات على الانيمالز إنه بيروحوا قاطعين الجينيتوفيمورال نيرف اللي هو المين نيرف سبلاي للكريماستوريك muscle، فلاقوا إنه بيحصل arrest للتستيكولار descent. لكن دي الدراسات it's not proved 100%، والevidence base بتاعها is not very good. طيب نيجي نتكلم على الهرمون اللي بتساعد على نزول التستس. زمان كانوا بيقولوا طبعا التستوستيرون والاكتيف ميتابولايت اوف تستوستيرون اللي هو دايهايدروتستوستيرون are the most important hormones بيساعدوا على نزول التستس. كانوا بيقولوا انه المولارين انهبيتنج فاكتور اللي بتفرز من السيرتولي سيلز، وهي اول سيلز بتتصنع في التستس عشان تبدا تفرز المولارين انهبيتنج فاكتور، ليها دور في نزول التستس. لكن حديثا اكتشفوا انه ليس لها علاقه، لكن وظيفه المولارين انهبيتنج فاكتور اللي بيتفرز من السيرتولي سيلز اللي هي اول سيلز في التستس بتتخلق في التستس هو منع المولارين ستراكشر انه يتكونوا، اللي هم الفيميل ستراكشر اللي هنتكلم عليهم في محاضره تانية. انه مهم تعرف الدايلما بتاعه المولارين ستراكشر فورميشن is very important for you. طيب سؤال اخر مهم جدا، انه تعرف شوية percentage percentage of newborn presented with undescended testis. 5% من النيوبورنز presented with undescended testis. Just 1% of them remain as undescended testis. يعني 1% من 5% يفضلوا undescended testis. وفي هنا معلومة مهمة جدا، انه ال premature baby أو ال premature newborn التستس بتاعته بتنزل في خلال سنة. ال percentage 95% of premature baby will have their testes descended by the end of 1 year. لكن الفول تيرم 75%، ودايما الريزيدنس او طبيب المسالك ممكن يعكس بيفكر انه الفول تيرم بيبي ال percentage of their testes to be descended is higher than those premature. لكن العكس، ال premature baby التستس بتاعته بتنزل اكتر واسرع من الفول تيرم بيبي.
مهم جدا نعرف ايه الريسك. طب انا افرض سبت التستس انترا ابدومينال او انجوانال، في ريسك بيتعرض؟ يا طبعا في ريسك مهم. اول حاجه بنتكلم عن الانفيرتيليتي، وطبعا مهم جدا نعرف انه it's not infertility it's subfertility. معناها انه العيان بيحصل changing في الكواليتي والكوانتيتي بتاعة السبيرم، بس مش معناه انه بيصير infertile. لانه عملوا دراسات كتير لقوا انه الباترنتي is not that much affected. الباترنتي هي انك تصبح انه يصبح عندك اولاد، لكن الانفيرتيليتي او السبفيرتيليتي معناها انه بيحصل تغيير في الكوانتيتي او الكواليتي بتاعة السبيرم. فلو انه اذا عندي انا unilateral unilateral undescended testis الانسيدنس اوف subfertility بتكون من 20 ل 30%، لكن اذا عندي bilateral الانسيدنس بترتفع ل 70 و 80%. مهم جدا برضو نعرف انه another and a very important risk factor is tumor formation on the undescended testis or in the undescended testis. والسؤال المشهور طبعا بيقول لك اذا انا عملت اركيوبكسي او ثبت التستس في السكروتم هل بقلل نسبة الخطر من التيومر؟ والاجابة المشهورة برضو انه لا، انا ما بقللش نسبة الخطر، لكن بساعد على الايرلي detection of the tumor. لكن المعلومة الجديدة اللي هنضيفها المهمة انه انا اذا سبت التستس undescended او انترا ابدومينال او انجوينال التيومر اللي هيجيله هو سيمينوما، لكن اذا انا عملت له اركيوبكسي التيومر اللي هيجيله هو non seminated germ cell tumor. ودي معلومة مهمة جدا. ده مش طبعا 100% but most probably إذا حصل اركيوبكسي وتثبتت بيجوا non seminated germ cell tumor، وإذا ما تثبتتش وفضلت intra abdominal or inguinal بيجوا seminated germ tumor. وطبعا مهم تعرف المعلومة دي لأنه المانجمنت of both is totally different, and even the follow-up of both and detection is totally different between seminoma and non-seminated germ cell tumor. طبعا liability of torsion, liability of trauma is higher in undescended testis. دي حاجات مهمة لازم نعرفها. السؤال الآخر اللي هتتسأله الايمج تكنيك. هل لو انت رحت فحص عيان ولقيت مفيش عنده تستس في السكروتم، هل ايه الايمج الافضل ايمج اعملها؟ طبعا عندي different modalities of images. I can choose whatever I want, but the high specific and sensitive technique is general examination under abdominal examination or local examination under general anesthesia in a warm room, followed by laparoscopic evaluation or laparoscopic examination or laparoscopic intervention. دي أفضل أعلى specificity وأعلى sensitivity. false positive false negative result is very low، ودي أفضل حاجة نعملها. طبعا ممكن تختار السي تي سكان، ممكن تختار الام ار اي، ممكن تختار الابدومينال التراساوند، لكن كل دول عندهم false negative false positive عالية جدا. فعشان كده دلوقتي recent modality is we go for general local examination followed by laparoscopic examination. طيب في سؤال مهم جدا بيقول لك انت جالك نيو بورن لقيت عنده undescended testis ولقيت عنده hypospadias. طيب ايه هتعمل له ايه؟ الجواب المشهور طبعا هتقول انا هروح اعمل karyotyping hormonal analysis. لازم اتاكد انه انا I'm dealing with a male gender. This is okay, this is right, but always you have to suspect something behind the question. دائما الطبيب should be highly suspicious, should always think of emergency conditions, and this is one of the emergency conditions that you should check. عيان جاي لي ب undescended testis bilateral hypospadias, I have to check congenital adrenal hyperplasia. وزي ما احنا عارفين ال congenital adrenal hyperplasia is an emergency condition, requires urgent or emergent intervention. فعشان كده إذا عيان جاي لي بهايبوسبيدس مع bilateral undescended testis لازم أتأكد إنه العيان ده مش congenital adrenal hyperplasia. بعدين أعمل karyotyping، بعدين وأعمل hormonal evaluation. مهم جدا أعرف إيه هي الأنوركيا. الأنوركيا من الاسم أنوركيا إذا مفيش testis. bilaterally مفيش testis. طيب هعرفها إزاي laboratory؟
هلاقي عندي low testosterone، وانا قلت low testosterone مش مفيش تستوستيرون، لانه انا عندي another site بيعمل لي التستوستيرون وهو السوبرينال جلاند. عندي الزونا فاسيكولات، الزونا جلوميرولوز، الزونا ريتيكولاريس. الزونا ريتيكولاريس هي اللي مسؤولة عن الاندروجين synthesis، بتعمل لي up to 8 to 9% of the testosterone formation I think. فهيكون low طبعا، مش هيكون absent. فمفيش feedback inhibition للهايبوثالاموس والبيتويتري، فهتلاقي الفوليكولر ستيموليتنج هرمون والليوتينايزنج هرمون عاليين جدا. اذا هلاقي التستوستيرون is low، الليوتينايزنج هرمون is high، الفوليكولر ستيموليتنج هرمون is high. ايه فكرة الانوركيا؟ ايه قصة التستيكل فانيشنج سيندروم والانوركيا؟ التستيكل فانيشنج سيندروم معناها انه التستس اختفت بعد الاسبوع ال 13 وال 14 من الحمل. وهل ده مهم؟ ايوه ده مهم. معناها انه التستس والحمد لله لحقت فرزت الموليرين انهبيتنج فاكتورز ومنعت الموليرين ستراكشر انه تتعمل. معناها انه المولود ده راجل لكن من غير تستس، ودي حاجة مهمة جدا، لأنه إذا اختفت قبل الأسبوع ال 12 الموليرين انهبيتنج فاكتورز مش هيكون اتفرز، وهتبدأ الموليرين ستراكشر تظهر عندي، وهنا هيكون دخلنا في دايليما أخرى. إذا التستيكولار vanishing syndrome is absence or vanishing of the testis after the 13th and 14th weeks. and the most probable cause بيحصل torsion للتستس في الانتريتوراين torsion of the testis، فبتموت التستس وما بتفرجش تستوستيرون، لكن بتكون فرزت الموليرين انهبيتنج فاكتورز، فبيمنع الموليرين ستراكشر انه يتفرز. طيب التريتمنت، عادة التريتمنت of testicular undescended testis هو mechanical treatment، لكن في بعض الأحيان لما بيكون عندي bilateral undescended testis we can try hormonal treatment. نسبة الاستجابة في الهرمونال treatment هي 20%. ايه هي الهرمونز اللي بنستخدمها؟ بنستخدم two types of hormones. الهيومن كوريونيك جونادوتروبين، وبيشتغل ازاي؟ بيعمل stimulation للتستس انه تفرز تستوستيرون، والتستوستيرون بيساعد على نزول التستس. رقم 2 ليوتينايزنج هرمون، ريليزنج هرمون اللي هو اصلا بيتفرز من الهايبوثالاموس، بيعمل ستيموليشن للبيتويتري جلاند اللي بتفرز ليوتينايزنج هرمون. الليوتينايزنج هرمون بيساعد على نزول التستس للسكروتم. دول الهرمون بنديهم. الهرمون الهيومن كوريونيك جونادوتروبين اذا وزن العيانه اقل من 10 كيلو بندي حوالي 1000 international unit. إذا وزن العيان من 10 ل 20 بندي 1500. إذا وزن العيان أكتر من 20 كيلو بندي 2500 international unit. الليوتينايزنج هرمون ريليزنج هرمون بيتاخد عن طريق السبراي. عملوا دراسة حلوة جدا، لقوا إنه لما بنستخدم السبراي ليوتينايزنج هرمون ريليزنج هرمون بيساعد على تحسين نسبة الفيرتيليتي في البيشنتس، ودي دراسة اتعملت ولقت رواج كبير. طيب دي هرمونال تريتمنت، ولقينا انه نسبة الاستجابة 20%. بعدين الحاجة التانية بنعمل ميكانيكال تريتمنت اللي هي بنعمل اركيوبكسي، وشرح العملية ممكن نعمله في فيديو آخر. طيب في أسئلة أخرى مهمة جدا ممكن نسألها ونتكلم عليها برضو، اللي هي السؤال الأول اللي مهم جدا تعرفه، في حاجة اسمها ال SRY. هيقول لك ايه هو ال SRY جين. ال SRY جين هو عبارة عن ال sex determining region of Y chromosome. SRY ال S هي sex determining، ال R region of Y chromosome. هو عبارة عن جين موجود في ال short arm of chromosome Y، ده اللي مسؤول عن السكس determining factor في الميل، وده مهم جدا تعرفه. سؤال تاني بيقول لك during sexual differentiation of the gonad into testes what are the first cells. ايه هي لما بيحصل development للجوناد والتستس، ايه اول سيل بيحصل لها differentiation وبتتكون؟ طبعا
معروف انه هي السيرتولي سيلز، وليه؟ لانه هي اللي بتبدا تفرز المولارين انهبيتنج فاكتورز، ومن اهم الهرمونات اللي بتتفرز في الانترايتراين لايف هو الهرمون المولارين انهبيتنج فاكتورز، هو اللي بيمنع الديفلوبمنت او الفورميشن of the Mullerian structure of the female. طيب في سؤال ايه هي السيلز اللي بتفرز التستوستيرون؟ طبعا الليدي سيلز. what are the two structures of remnant of regressed Mullerian duct؟ احنا لما التستس بتروح فرزة المولارين inhibiting factors بيحصل regression للمولارين structure. يعني بمفهوم اخر كلنا females اذا ما فرزناش المولارين inhibiting factors. كل المخلوقات females الا لو فرزت المولارين inhibiting factors، فبتعمل ريجريشن للفيميل ستراكشر. بيبقى منها حاجتين عند الراجل اللي هي البروستاتيك يوتريكلز والتستيكولار ابنديسز اللي ممكن يحصل لها تورشن في وقت من الاوقات، والدايجنوز بتاعها بيكون صعب. سؤال مهم برضو، ايه الهرمونز اللي بتساعد على التستيكولار ديسنت؟ عرفناهم، هو التستوستيرون and its active metabolite الدايهيدروتستوستيرون، وبنقول its active metabolite لانه هو about 10 or 15 times more potent than the testosterone. What is the most important predisposing factor لل undescended testis؟ وده سؤال مهم جدا لأنه ده سؤال بتسأله عادة للأم في الهيستوري تيكينج لما بتيجي تاخد الشورت كيس، بتسألها بتقول لها هل البيبي اتولد فول تيرم ولا بريماتيور، وكان وزنه كام؟ أهم ريسك فاكتور هو وزن العيان أو ال birth weight of the neonate. سؤال آخر، معظم الأسئلة جاوبناها. the commonest location of undescended testis؟ طبعا هي الانجوانال area. طبعا بتفرق اذا هو في الانجوانال اريا، بتفرق ازاي اذا هي اكتوبيك او اندسندد. بتعمل ستريننج للمسلز تخلي العيان حتى لو عيط البيبي، العياط البيبي هو عباره عن ستريننج للمسلز. فاذا لقيت بلجنج للتستس وهي اكتوبيك لانه هي سوبرفيشال للاكسترنال اوبليك ماسل، فلما بيحصل تنشن المسل هي بتروح بيحصل لها بلجنج. واذا اختفت، اذا انت حاسسها واختفت مع ال contraction of the muscle معناها انه هي undescended testis. في سؤال، كل الأسئلة تقريبا احنا جاوبناها. في أسئلة مهمة جاية. طيب افرض أنا عملت diagnostic laparoscopy ودخلت جوه بطن العيان، ايه الثلاثة findings اللي ممكن الاقيها؟ ممكن الاقي vanishing testis with blind ending. vanishing testis with blind ending of the cord، فمعناها انه التستس حصل لها اتروفي وريجريشن واختفت تماما، وفي دي الحقيقة انا ما بعملش حاجة. الحاجة التانية ممكن الاقي intra abdominal testis، احاول اعمل لها dissection وانزلها. إذا ما عرفتش أنزلها بعمل Fowler technique، two stages operation. بعمل أول حاجة بعمل cutting أو ligate and divide the spermatic blood vessels، وبسيب التستس دي. بيعتمد البلاد سبلاي على ال artery to the vas. وفي الستيج التانية بحاول أنزلها، أو بلاقي الكورد نازل ومنتهي عند الانترنال رينج، معناها انه في ستراكشر جوه الانجوانال كانال انا ما عرفتش احسه. في دي الحاله بعمل اكسبلوريشن وبفتح الانجوانال كانال وبشوف التستس. طبعا بعمل ديسكشن للتستس كويس، بقطع الجابرناكولم عشان اعرف انزل التستس. بعمل كومبليت ديسكشن للتستس، البروسيسز فاجيناليس بسلكها لحد الانترنال ليج، بعمل لها لايجيشن اند ديفيجن، وبعمل سبدارتوس، بعمل انسجن في السكروتوم، وبعمل سبدارتوس باوتش، وبعمل طبعا دلوقتي في بعضهم بيعملوها ب1 انسجن ثرو ذا سكروتوم. هنا في تورنتو بيعملوها كده. عرفنا التايبس اوف تيومر. اذا انا عملت اوركيوبكسي نون سيمينوماتيك جيرم سيل تيومر، اذا ما عملتش اوركيوبكسي وسبت او اتثابت بالخطا، او العيان مش عارف انه عنده undescended testis، ودي بتحصل كتير في ال developing country او undeveloped countries.
في دي الحالة هتكون سيمونوما most probably. طيب افرض أنا عملت inguinal exploration من البداية، حسيت إنه في testis، وبعد ما طلعت التستس طلعت lymph node، وعملت inguinal exploration ولقيت في الinguinal area blind ending للكورد، يعني الكورد موجود ومفيش تستس. خلاص والكورد structure أعمل إيه؟ هل أقفل العيان وأسيبه؟ لا، I have to go laparoscopically and check intra-abdominally to be sure that there is no testis, because I shouldn't miss a testicular remnant at all. ودي مهمة جدا. طيب سؤال مهم برضو هنا. افرض انا جيت انزل التستس ب surgical intervention عادي dissection inguinal وما عرفتش انزل التستس. في مانوفر بعمله اسمه بيرتيس مانوفر، اني بروح اعمل dissection وانسيجن وكاتنج لللايجيشن وديفيجن للانفيريور epigastric blood vessels، وباجي للوول الفاشيا ترانسفيرساليس وبروح قاطعها، فبتساعد فالكورد بدل ما يكون هوكت فبينزل معايا ستريت. اذا لو جالي سؤال بيقول لي افرض انت بتحاول تعمل ديسكشن وما عرفتش تنزل التستس او نزلتها لحد النيك اوف ذا سكروتم، في مانوفر ممكن نعمله عشان نسهل نزول التستس؟ ايوه في مانوفر اللي سموه برنتس مانوفر. البرنتس مانوفر ده اني بروح عامل انسجن في الفاشيا ترانسفيرساليس وبعمل لايجيشن اند ديفيجن للانفيريور epigastric blood vessels، فبدل ما يحصل هوكينج للكورد بيكون ستريت، بعمل ستريتنينج ايزلي للكورد. دي الحاجات المهمة في الشورت كيس بالنسبة للأندسندد تستس. مهم جدا. طبعا هنعمل فيديو examination and how to examine a short case and how to approach the short case، لكن هذه صورة مختصرة لحد ما نعمل examination. أول حاجة when you approach the patient you have to give a big concern to the mother of the patient because she's the one who's gonna talk to you, so you have to identify yourself to her. مثلا انا الدكتورة كان عودة، ازاي حضرتك، اسم حضرتك ايه؟ هتقول لك اسمها، اسم البيبي ايه؟ هتقول لك اسم البيبي. طب ايه المشكلة اللي عنده؟ You have to take a very rapid history. Personal history is very important and gynecological and obstetric history is very important. لازم تعرف اسم العيان ومولود فين وسنه قد ايه واتولد premature ولا mature ووزنه لما اتولد قد ايه. اذا 5 حاجات: اسم العيان، مولود فين، سنه قد ايه، ووزنه لما اتولد، وهل هو بريماتيور وماتيور بيبي، وبعدين الكومبلين بتاعته ان هو ما لقيتش تستس، واخر حاجه اوعك تنسى الهيستوري اوف هوسبيتال ادمنستريشن والسيرجري والميديكال. دي مهمه في الشورت كيس، بس ده كله مش هياخد معاك اكتر من نص دقيقه. بدخل على العيانه identify myself، انا الدكتور ركان عوده، اسم حضرتك ايه، اسمي فلانة، اسم العيل الجميل ايه، اسمه فلان. طيب ممكن اخد منك بعض المعلومات؟ اتفضل. اتولد فين، سنه قد ايه، لما اتولد كان بريماتيور ولا ماتيور، كان عيل اتولد ابن 9 شهور او ابن 7 شهور، وزنه قد ايه لما اتولد. طيب انت جايه يا ماما هنا ليه؟ دي هتقول لك الكومبلين. طب بقالها قد ايه يا ماما؟ طب هو اتحجز في المستشفى قبل كده، عمل اي عمليات قبل كده، بياخد اي علاج قبل كده؟ ده بياخد اقل من دقيقه، دقيقه ونص، وده mandatory. When you come to examine the patient you have to show them that you are washing your hands. فاذا ما فيش جنب الحنفيه ممكن يكون معاك sterilizer تحطه على ايدك وتمسح، و this is very important، وتوري الدكتور انك بتعمل كده. وبرضه اذا ايدك بارده في الشتاء لازم تدفيها very well. وتسال الام تقول لها ممكن افحص البيبي؟ هتقول لك اتفضل افحص البيبي. تفحص البيبي وهو واقف وهو نايم، وهو واقف وهو نايم. this is very important, don't ever forget this. تفحص العيان وهو واقف. ما بنعملش general examination at all. general examination في short case is by inspection only except if there is something related to a certain case. يعني مثلا
عيان مثلا مركب نفروستومي تيوب، في دي الحالة ممكن أعمل general lock to the abdomen أو local examination، لكن عادة احنا ما بنعملش general examination depending on our inspection only. If we realize any abnormality في البيشنت we can ask. يعني إذا في مثلا abnormality في ال posture of the baby، إذا في عندي musculoskeletal abnormalities I can do. If I'm dealing with for example neurological case, I have to examine the back of the patient and that's it. But generally we go just with rapid inspection of the patient and go direct to the local examination. بفحص العيان وهو واقف، ببص على السكروتم. أول حاجة ببص على two compartment of the scrotum number 1، بعدين ببص على median raphe of the scrotum number 2، بعدين ببص على البينس number 3 the uncircumcised circumcised، بعدين ببص على الinguinal area. دي الأربع حاجات الأساسية اللي ببص عليها وبعمل عليها كومنت. أول حاجة scrotum، two full scrotal compartments or underdeveloped right scrotal compartments، لأنه إذا في undescended testis بتكون rudimentary scrotum، ما بتكونش نزلت فيها scrotum، فما بيكونش فيه كيس. ف two scrotal يا إما two scrotal compartments بعلق عليهم two well-formed scrotal compartments or right underdeveloped or left underdeveloped scrotal compartments. بعدين هم دول اتنين. إذا ببص على اللي بينهم الميديان رافي، الميديان رافي ببص عليه بشوف well centralized or mediated to the left or mediated to the right. بعدين الميديان رافي نازل من السكروتم وطالع على البينس طبعا. إذا هو بيديني سهم أروح لتحت وأروح لفوق. ببص برفع السكروتم normal scrotal compartment في الباك، ببص في الباك of the scrotum، بعدين بطلع على البينس. البينس بشوف إذا well circumcised or not، بشوف إذا في hypospadias or not، بشوف إذا urethral meatus is normal or not. إذا في hypospadias بعلق على حاجات كتير مش هنتكلم عليها دلوقتي. بعدين بطلع من البينس ببص على الانجوانال اريا، بشوف إذا فيها هيرنيا أو لا. ده كله بالإنسبكشن والبالبيشن at the same time because it's a short case. بعدين برجع أفحص العيان في ال sitting أو في ال lying position while he's in supine position. برضو ببص نعيدهم مرة تانية. ببص على السكروتال compartments، ببص على الميديان رافي، الميديان رافي بياخدني ورا وقدام، ببص على الباك اوف ذا سكروتم، ببص على ورا، بعدين ياخدني على قدام، ببص على البينس well circumcised، الميرال opening إذا hypospadias or not، إذا في discharges or not. بعدين بطلع على فوق الانجوانال area. بعد ما بخلص بقول الكومنت، بقول الفايندينجز بتاعتي للبروفيسور. You have to be very confident. You have to be sure that you are doing well. You could expect any question, but any question should have an answer in your mind. مهم جدا. برضو حاجة مهمة نسيناها إنه الريتراكتايل تستس، إذا في ريتراكتايل تستس بتعمل لها إيه عادة؟ والريتراكتايل تستس بنعمل لها follow up for every year annually لحد البيوبرتي. إذا ما نزلتش بنحاول ننزلها. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من التسجيل البسيط ده. إذا عجبكم التسجيل اعملوا لايك، وممكن نعمل فيديو للكلينيكال اكزامينيشن أو فيديوهات تانية لكيسز ممكن تيجي في الاختبارات. شكرا.